شركة هونور الصينية ترفع سقف التحدي عالياً وتقود الثورة الرابعة لجيل الهواتف الذكية وسط دهشة في الأوساط الغربية من حجم الابتكار والتقدم الذي بلغته هذه الشركة الصينية. مرحباً أعزائي المشاهدين في برنامجكم اقتصاد العالم. قبل أكثر من عقد شهد العالم واحدة من أهم الثورات التكنولوجية عندما قادت شركة آبل الأمريكية ما يمكن وصفه حينها بثورة الجيل الثالث في الهواتف الذكية عبر إلغاء الأزرار الميكانيكية واعتماد شاشة لمس كاملة، وهو قرار لم يكن مجرد تحسين تقني بل ثورة حقيقية نقلت الهاتف من جهاز اتصال محدود الوظائف إلى منصة رقمية متعددة الاستخدامات. منذ ذلك الحين عاشت صناعة الهواتف سنوات طويلة من التطور التدريجي، حيث انحصر التنافس في تحسين جودة الشاشات وزيادة دقة الكاميرا ورفع قوة المعالجات دون تغيير جذري في فلسفة الهاتف نفسه. ولكن اليوم تعلن شركة هونور دخول العالم مرحلة جديدة يمكن اعتبارها بالجيل الرابع من الهواتف الذكية من خلال مفهوم ثوري أطلقت عليه اسم روبوت فون، وذلك ضمن استراتيجيتها الشاملة المعتمدة على الذكاء الاصطناعي والمعروفة باسم ألفا بلاي. فشركة هونور لم تكن دائما في موقع الريادة أو الابتكار، خاصة في بداياتها عندما كانت علامة فرعية تابعة لشركة هواوي، حيث ارتبط اسمها في أذهان الكثيرين بالهواتف الجيدة من حيث المواصفات والسعر، لكنها كانت تصنف في خانة الشركات التي تتبع الاتجاه السائد في السوق بدل أن تكون في قلب عملية الابتكار. فأغلب تصميمات هواتفها السابقة كانت قريبة من الهواتف الغربية بشكل كبير، متأثرة بما تقدمه آبل وسامسونج، حيث كانت تركز فقط على تقديم أفضل قيمة مقابل السعر. وكل هذه العوامل جعلت هونور تتهم لسنوات بأنها شركة مقلدة أكثر منها مبتكرة. هذا الوضع استمر إلى أن جاء الانفصال عن هواوي سنة 2020، وهو الحدث الذي شكل نقطة تحول مفصلية في تاريخ الشركة. هذا الانفصال لم يكن مجرد تغيير إداري أو قانوني، بل كان بمثابة إعادة ولادة، حيث وجدت هونور نفسها مضطرة إلى بناء هوية مستقلة بالكامل، ليس فقط على المستوى التجاري بل على المستوى الفكري والتقني والاستراتيجي. وبعد الاستقلال غيرت هونور فلسفتها جذريا، فلم يعد السؤال الأساسي هو ماذا يقدم المنافسون اليوم، بل أصبح كيف سيكون الهاتف بعد 5 أو 10 سنوات. هذا التحول في طريقة التفكير انعكس في استثمارات ضخمة في مجال الذكاء الاصطناعي، ونظم التشغيل الذكي والتفاعل بين الإنسان والجهاز، إضافة إلى بناء فرق بحث وتطوير مستقلة تعمل على ابتكار مفاهيم جديدة بدل الاكتفاء بتحسين القائم منها. في هذا السياق جاء الإعلان عن مفهوم روبوت فون، وهو إعلان لا يقتصر على هاتف جديد بل يعبر عن رؤية مختلفة كليا لما يجب أن يكون عليه الهاتف الذكي في المرحلة القادمة. تجدر الإشارة أن هونور وصلت إلى هذا الهاتف الثوري نتيجة مبيعاتها الضخمة في السنوات السابقة، ما جعلها ضمن أهم 10 شركات لتصنيع الهواتف في العالم من حيث المبيعات وحتى من حيث العائدات. وهذه نقطة مهمة في هذه الحلقة. ولعلمكم مصطلح روبوت فون لا يشير إلى روبوت ميكانيكي أو جهاز يتحرك بشكل مستقل بالمعنى التقليدي، بل إلى هاتف يمتلك درجة عالية من الاستقلالية الذكية. فهو هاتف لا ينتظر أوامر المستخدم ليبدأ العمل، بل يفهم سلوكه، يتعلم من عاداته اليومية، يراقب نمط استخدامه ويتخذ قرارات استباقية لخدمته. هذا الهاتف قادر على تحليل توقيت العمل والراحة وأسلوب التنقل وطريقة التفاعل مع التطبيقات، بل وحتى الإشارات الدقيقة التي تعكس الحالة المزاجية للمستخدم ليقدم اقتراحات وخدمات دون الحاجة إلى تدخل مباشر. فهذا الجيل الجديد لا يكون المستخدم هو من يتكيف مع الهاتف، بل الهاتف هو من يتكيف مع المستخدم. وهذا أحد أهم نقاط ثورة الجيل الرابع للهواتف الذكية التي تقودها اليوم شركة هونور.
وبالنسبة للمستوى التقني يعتمد روبوت فون على معمارية ذكاء اصطناعي مدمجة بعمق في النظام، وليس مجرد مساعد صوتي أو ميزة إضافية يمكن تعطيلها مثل الهواتف الحالية. الذكاء الاصطناعي هنا هو قلب التجربة، وهو المسؤول عن إدارة النظام المتعلق بالطاقة، التصوير، الأمان والتفاعل مع الأجهزة الأخرى. أما نظام التشغيل فهو متكيف ويتغير حسب سلوك المستخدم، بحيث تختلف تجربة الهاتف من شخص لآخر بشكل فعلي وليس شكلي. كل هذا يأتي من خلال الذكاء الاصطناعي التنبؤي، والذي يستطيع تنفيذ المهام قبل أن يطلبها المستخدم، مثل فتح تطبيقات معينة في أوقات محددة أو تجهيز إعدادات الكاميرا تلقائيا حسب المشهد أو اقتراح إجراءات بناء على الموقع والوقت والسياق. علاوة على ذلك، إدارة الطاقة داخل الهاتف تتم بشكل ذكي عبر فهم أنماط الاستخدام، ما يسمح بإطالة عمر البطارية دون التضحية بالأداء. أما تجربة التصوير لم تعد تعتمد فقط على تحسين الألوان أو إزالة الضجيج، بل أصبحت قائمة على تحليل المشهد وفهمه، ما يتيح التقاط صورة أكثر دقة وواقعية. كما يتميز الهاتف بتكامل عميق مع الأجهزة الأخرى ليصبح مركز تحكم ذكي شخصي، إضافة إلى مستوى أمان عالي يعتمد على السلوك الحيوي للمستخدم وليس فقط على بصمة الإصبع أو التعرف على الوجه. ومن حيث العتاد، من المتوقع أن تعتمد أونر في هذا الهاتف على أحدث المعالجات المخصصة للذكاء الاصطناعي، وستكون ذاكرته عالية وشاشته متقدمة، لكن الشركة تؤكد أن القيمة الحقيقية للهاتف لا تكمن في الأرقام والمواصفات، بل في العقل البرمجي الذي يديره. هذا التوجه يعكس انتقال التركيز من الهاردوير إلى السوفتوير، ومن القوة الخام إلى الذكاء. بالتالي هذا الهاتف هو التطبيق العملي للاستراتيجية ألفا بلاي، وهي خطة طموحة تهدف إلى نقل أونر من شركة مصنعة للهواتف إلى شركة مطورة لمنصات ذكية متعددة. هذه الاستراتيجية تضع الذكاء الاصطناعي في قلب التجربة وتعيد تعريف العلاقة بين المستخدم والجهاز. في هذا الإطار يصبح الهاتف شريكاً رقمياً حقيقياً في المهام اليومية، وليس مجرد أداة نستخدمها عند الحاجة. فخطة ألفا تتضمن 3 مراحل أساسية، تبدأ بهاتف ذكي يعمل بالذكاء الاصطناعي، ثم الانتقال إلى نظام بيئي كامل من أجهزة الذكاء الاصطناعي المرتبطة، وصولا إلى مستقبل تصبح فيه الأجهزة قادرة على العمل بتناغم كامل لخدمة المستخدم دون تدخل مستمر من الإنسان. وهذا سيجعل الشركة تحقق مبيعات قياسية ليس فقط من هذا الهاتف بل بالمعدات المرتبطة به. وضمن هذا التصور كشفت أونر عن أفكار جريئة تتعلق بالتصوير، حيث تم استلهام تصميم كاميرا روبوتية تشبه إلى حد كبير DJI Osmo Pocket، مدمجة داخل الهاتف وقادرة على الخروج من جسم الجهاز وتتبع الأشخاص تلقائيا. هذه الكاميرا لا تلتقط الصور فقط، بل تفهم المشهد، تدور بزاوية 360 درجة وتتبع الحركة في الوقت الفعلي، ما يفتح الباب أمام تجربة تصوير غير مسبوقة في عالم الهواتف. هذه التقنية تعتمد على دمج الرؤية الحاسوبية مع التعرف على الوجوه والحركة، وتعمل مباشرة على الجهاز دون الحاجة الدائمة إلى السحابة، ما يضمن سرعة أعلى وخصوصية أفضل. ويمكن تشغيل هذه الميزة بضغطة زر مخصصة للذكاء الاصطناعي أو عبر أوامر صوتية بسيطة. وهذا التصميم الثوري سيجعل الهاتف بمثابة روبوت قادر على التصوير من أي زاوية وفي أي اتجاه بدقة عالية. ولعلمكم، شركة أونر قد بدأت فعليا في تمهيد الطريق لهذا التحول عبر إضافة زر مخصص للذكاء الاصطناعي في سلسلة ماجيك 8 الجديدة، ما يعكس أن مفهوم روبوت فون ليس فكرة معزولة بل جزء من مسار طويل الأمد. إضافة إلى ذلك، أعلنت هذه الشركة تعاونها مع عمالقة التكنولوجيا مثل كوالكوم وجوجل، إضافة إلى استثماراتها في شركات متخصصة في مجال الروبوتات،
ما يدل على جدية هذا التوجه، فالمساعد الذكي يويو يمثل مثالا عمليا على هذا التحول، حيث أصبح قادرا على تنفيذ مهام معقدة مثل حجز المطاعم بناء على جدول المستخدم وحالة المرور وإدارة الوقت بطريقة أكثر ذكاء. أما في مجال التصوير، تعتمد منصة AI Edge على نماذج ذكاء اصطناعي قادرة على إجراء مليارات العمليات داخل الجهاز والسحابة معا، ما يسمح بإنتاج جودة صورة غير مسبوقة، إضافة إلى القدرة على تمييز الصور المولدة بالتزييف العميق. ورغم الحماس الكبير الذي أثاره الفيديو الترويجي، فإن أونور قررت بشكل غير مباشر بأن ما عرض هو رؤية مستقبلية أكثر منه نموذج نهائي، وهو ما دفع بعض المراقبين إلى التشكيك في إمكانية خروج النسخة التجارية بكل هذه الميزات دفعة واحدة. فالتحديات الهندسية التي تواجه هذا المفهوم هائلة، خاصة وأن تصميم الهاتف يحتوي على كاميرا روبوتية ومحركات ومفاصل يفرض قيودا كبيرة على السمك والوزن ومقاومة الماء وعمر البطارية وإلخ. كما أن تشغيل الذكاء الاصطناعي بشكل دائم يتطلب توازنا دقيقا بين الأداء واستهلاك الطاقة. ومع ذلك ترى أونور أن هذه التحديات هي جزء طبيعي من أي قفزة تقنية كبرى، تماما كما واجهت آبل تشكيكا واسعا عند تقديم أول آيفون بشاشة لمس كامل. حينها كانت شركة نوكيا تتربع على عرش صناعة الهواتف الجوالة، وتعاملت باستهتار واستهزاء حتى مع الهاتف الذي قدمته آبل حينها، ونتيجة اليوم كلنا نعرفها. بالتالي وجود شركة مصممة على قيادة ثورة جديدة في الهواتف ليس حدثا عابرا أو حدثا هامشيا، بل هو نقطة مفصلية في الاقتصاد العالمي وفي حياتنا اليومية، خاصة وأن السعر المتوقع لروبوت فون سيتراوح مبدئيا بين 900 و 1200 دولار، مع توجه لاحق لتوسيع التجربة إلى فئات سعرية أقل، كما حدث سابقا مع تقنيات كانت في بدايتها حكرا على الهواتف الرائدة. وما يميز هذه الخطوة هو أن أونور لا تحاول تحسين الهاتف التقليدي، بل تحاول تغييره من الأساس. بالتالي إن نجحت الشركة الصينية في هدفها، سيسجل هذا كنقطة تحول تاريخية في صناعة الهواتف الذكية، وقد يعيد رسم خريطة المنافسة العالمية. إذن لم تعد أونور شركة تسير خلف الآخرين أو تكتفي بتقديم بدائل أقل سعرا، بل أصبحت لاعبا يسعى إلى رسم ملامح المرحلة القادمة. مفهوم فون روبوت ليس منتجا نهائيا بقدر ما هو إعلان واضح عن بداية عصر جديد، عصر تتحول فيه الهواتف من أجهزة نستخدمها إلى كيانات رقمية تفهمنا وتعمل لأجلنا. وبينما قادت آبل الجيل الثالث من الهواتف الذكية، تبدو أونور اليوم عازمة على أن تكون الاسم الأبرز في قيادة الجيل الرابع، جيل الهواتف التي تفكر قبل أن نطلب منها التفكير. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبك هذا النوع من المحتوى فانضم إلى أسرة اقتصاد العالم حتى تفهم كم الثورات التكنولوجية التي تحدث في العالم، وخاصة من طرف الشركات الصينية الصاعدة مثل شركة أونور موضوع هذه الحلقة.